السلام عليكم، مرحبا بكم يوم جديد مع الشيف عز الدين. اليوم اختاريت انني ندير لكم واحد الوصفه اللي هي جميله جدا، الريزوتو. الريزوتو عندنا في المغرب كيعرفوه الاغلبيه، اللي ما كيعرفوش هو غير الرز طيب بالكريم وشي بارميزون. نوريكم بطريقه زوينه، ولكن كما كتعرفوا بان الريزوتو كيتصاوب بالريزوتو. هذا لو ريزوتو، هذا الروز سميتو الريزوتو، لا مارك النوع ديالو كيتسمى الريزوتو، كيوجد في المحلات. الا ما لقيتوش كتاخذوا داك لو ري كونكاسي ولا لو ريغون، فهمتيني، يقدر يعوض لكم، هو يعطي نفس المذاق ولكن ماشي نفس الجوده. كما نقولوا لكم الاحسن خذوا ان بون ريزوتو. الا بغيتو ديروا شي وصفه زوينه في الدار، الثمن ديالها يكون موين، يعني نصف، ما غاليش ما رخيص، وما غتمتعوا ليا مع راساتكم. اختاريت لكم هذا الحوت، هذا حوت ابيض. انا خديت اللود ميغ، اللود ميغ والديب كما كنقولوا، لو لود ميغ. On commence les ingrédients, mais avant tout ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل هو ما جديد، باش هاد لاشين هادي ان شاء الله تستمر معكم باذن الله. نبداو في المقادير. On a besoin de 300 غرام و 320 دو لود ميغ، يعني 320 غرام ديال الحوت ابيض. تقدروا تاخذوا الكابيو، اي حوت لقيتو في المارشي ما يكون عرض شويه حيت غنطيبوه في الفران باش تكونوا عارفين. نحتاجوا واحد جوج اشالوط، يعني بصله حمراء مويه، قطعوها بهاد الطريقه صغيره سيزلي. غنحتاجوا 200 غرام ديال الريزوتو ولا لو ريغون، بقاو عاقلين على الرز مدور الاحسن. ان سيترون فير، ان دومي سيترون دو جو دو فير، دو سيترون فير. غنحتاجوا بارميزون. وبالنسبه لاصوص ديالنا، لاصوص اختاريت ندير لكم واحد ان بيستو ولا روكيت، بارميزون اي روكيت اي لاي. فوالا اللي كيعرف هذا باللغه العربيه هو الجرجير، جميل جدا، غيش اون فيتامين، صحي بزاف، يعني تقدروا تستعملوه ولا تلقاوه ديروه جيد جدا. نحتاجو 2 غوز داي، نحتاجو الديكوراسيون كالعاده، نحتاجو شويه ديال الطوماط كاروت باش تزينو، اسباليت، سيل، بوافغ، ملح ابزار، زيت زيتون، ويل دوليف، ويل نورمال، واحد 25 سنتيلتر د لا كريم اللي ما نقدرش نحتاجوها كلها كما قلت لكم. وبالنسبه للرز ديالنا كيحتاج 2 مرات ونص المقدار ديالو ما ها هو وجدناه. ونحتاجو ملعقه صغيره ديال المرق ديال الدجاج، كما نتوما تقدروا تستعملوا فيمي دو باسون ديال الحوت، ولا تستعملوا ديال الكنور ديال الدجاج. ما لقيتوش هذا، انا كنستعمل المرق ديال الدجاج في الريزوتو ديالي، كيجي لذيذ جدا. الان غنبداو على بركه الله. غنبداو دابا في تحضير الريزوتو ديالنا. ديما معلقه كبيره ديال الزيت عاديه ومعلقه صغيره ديال زيت العود. خليوه يسخن شويه، واحد 30 ثانيه. نديرو لي زيشالوط ديالنا، سون كولوراسيون بحال هكا. غنديرو الريزوتو ديالنا ديريكتومون فوق العافيه، نقص العافيه ديالو شويه باش الرز ديالنا ما يطحاش. غنحركو بهاد الطريقه هادي. كما كيعرف اغلبيه ديال الناس اللي كيخدموا في لا ريستوراسيون ولا اللي كيخدموا هاد البرودوي هذا، سي بيان كو لو ريزوتو سا سي ترافاي افيك ان بو دو فان بلون. حنا ما غنديروش الفان بلون، نجهدو العافيه ديالنا شويه، وغنديرو في بلاصتو معلقه ديال السيترون فيغ باش يعطينا هذاك اللون. فوالا فوالا ندير
مدة 2 دقائق. انا غير الريزوطو ديالنا ولا بالطريقه هذه. نشدو الماء ديالنا اللي عبرنا ديجا، نديرو فيه كنوره ديال الفولاي ولا ديال السمك اللي بغيتو. انا كندير فيه كنبريسيز بيان، كندير فيه فون بلون فولاي ديالي. انا كنحركو شويه باش تخلط مزيان يذوب، ميبقاش حجر ولا شي حاجه، وكنضيفو لو ريزوطو ديالي. انا ندير كلشي حتى وحده وكنخليه يطيب. ملي الريزوطو ديالي انا كيطيب غنوجد البيستو ديالي، يعني البيستو ديال الرقيق ديالي ساهل تا هو التحضير. نطيبو معنا دابا كيما لاحظتوا المكونات ديالنا. ها هو لا روكيت كنديرو هنا بطريقه، نغسلوها نقيوها باش تكون فيها بزاف ديال التراب. نديرو الويل دوليف ديالنا شويه، وما كان خاص نزيدو مره. كنديرو الثومه ديالنا، 2 دروز ديال الثومه، شويه ديال الملحه، غنديرو فيه البارميزون تا هو كيكون مالح، بزار بارميزون كنديرو هاد شويه هنا كان عندنا ديجا. ندوزو بالطريقه هادي. نبداو في الطحن ديال المزيج ديالنا. فوالا كما كتلاحظوا خصو يكون بهاد الشكل هذا، يعني ميكونش ترو ليكيد وما يكونش ترو ايبي. انا متاكد بان هاد الوصفه هذه ديال الجرجير ولا لا روكي كتعجبكم بزاف، انها بصراحه لذيذه بزاف. تقدروا تاكلوها مع لي صالاد، مع اي حاجه، مع الحوش ان جينيرال، بحال الشرموله، بحال تجي لذيذه بزاف. كما لاحظتوا معنا ها هو الرز ديالنا، نقولوا 3 كارطال. غنزيدو ليه واحد 20 سنتيلتر ديال لاكريم، نحكو بهاد الطريقه هادي. نزيدو العافيه ديالنا ميه، نخليو العافيه ميه ديالنا ونخليه يشرب لاكريم وليس ان تي بو 20 مينوت كوم سا. دونك il observe un peu de la crème. فهاد اللحظه هادي شعلنا حنا الفران ديالنا ودرناه في 180 درجه، 180 درجه كما كتلاحظوا. درناه هنايا 180 درجه. غنخدمو الكود ديالنا دابا. الكود ديالنا انايا ما كندير فيه حتى شي حاجه، كندير فيه ان بلو دويل دوليف هكا بالطريقه هادي. ندير لو سال ديالي et le poivre. Je marine un petit peu vite fait pour que ça soit assaisonné des deux côtés. Voilà. Hop. كنديرو بحال هكا في الفران مده ما بين 10 دقائق حتى 15 دقيقه، وغنوريكم الطريقه ديال الطياب ديالو، وغنوريكم كيفاش خصو يكون طيب، حيت كاين فران ديال الغاز، فران ديال الالكتريك، كاين افيك فونتيلاسيون، سون فونتيلاسيون، سا ديبون دي فور.
je vais vous montrer comment il faut que ça soit la cuisson كيفاش تكون الطياب ديالو وانا نعاودها ان شاء الله بعد 10 دقائق. بعد 10 دقائق نبدا نعاود. كتعرفوا الطاب بالنسبه للناس اللي كيعرفوا شويه الكويسون كيديروه في هذا الماء هذا بحال قلتي الدم ديالو يعني كيولي ابوان يعني طاب. بالنسبه للدريشاج ها هو الريزولتو ديالنا كما كتلاحظوا واجد. ها غنديروا ليه شويه ديال السيبولات ولا الشيبات اللي عندكم في الربيع غير بوغ لا ديكوراسيون. خليت واحد شويه ديال لا كريم كبيره باش يبقى كريمو، شويه ديال البابريكا ولا دي بودر سباوت، بارميزون ديالنا. كنحركو بالطريقه هذه كما كتلاحظوا ما طيش بزاف ما معلقش يعني كروكون غيكون. فوالا كما كتلاحظوا ها الريزولتو ديالنا. كاين بعض الريستورون كيديروا غير بحال هكا مع لي شامبينيون، نحطوا الحوت ديالنا فوق منه بهاد الطريقه هذه. نديرو شويه ديال الزيت سيترون ديالنا فيغ باش كيعطي واحد المذاق الحوت ديالنا. كنبداو مرحله التزيين يعني كل واحد يزينو كيف بغا يعني مكايناش دي ليميت. السوق غيكون جميل جدا. مرحله التزيين ديالنا كل واحد يحب اش يدير. اختاريت انا لي كاروت فان، شويه ديال السيبولات ولي طوماط. من بعد كنرجع لكم نتوما اختيار لاش عندكم الدار على حسب الضياف. الطوماط شويه كوريون شويه لا فيردور عاوتاني توجور البيانفوني. نتمنى من الله يكون الطبق عجبكم ونال الاعجاب ديالكم. متنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. يعني تاخذ نكملو السيبولات ديالنا بحال هكا. نرجعو البيستو ديال الجرجير ولا ديال لاروكيط ها هو واجد هنا. نديرو بتيت فلور شنيج دو بارميزون الفوق منو. نتمنى من الله يكون عجبكم الطبق ديال اليوم، ريزوتو او دو مير بيستو دو روكيت. ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. Partagez, abonnez-vous, faire j'aime, comme ça vous recevez tout ce qui est nouveau de ma part. Merci de votre fidélité et à bientôt. Merci et bonne soirée.